اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله كما صليت على سيدنا إبراهيم وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدو نهار جديد وفيديو جديد وروتين جديد. وينكم صديقاتي؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخيار الخير. نا لاباس والحمد لله. الطقس امس ممطر، اليوم ممطر، ما نعرفش يمكن حتى الاسبوع هذا يتعدى ممطر. شنو احوالكم في البلد؟ شنو احوالكم؟ رد بالكم على صغيراتكم، ثم هكا فيروس يدور. رد بالكم رد بالكم. المهم رد بالكم، ماذا بيكم تحضروا هكا الدوايات نتاع السخانه وهكا الدوايات نتاع ال infection، ماذا بيكم يبدا موجود، خاصة اللي عنده صغار. راني نعمل في بيوتي صديقاتي. ما نحبش يبدا في بالي اني نمنتج في الليل، راهو يبدا في بالي، اما الا غالب يغلبني الوقت. وامس غلبني الوقت، غلبني ما تتصوروش قديش غلبني امس الوقت. في بالي ولدي يقرا، اديته الساعتين على اساس يقرا شوي، رجع ما قراش، رجع وحده، ورجعته الثلاث، وزيد مشيت في 5 تعرضت، ومعناه وراني من الصباح نقضي راهم، ومطرت العشي الصباح سحيب الدنيا مغيبه معناها وبارده، وفي العشية مطرت مطره ما شاء الله، مطره مطره مطره. وزيد عندي الغسال وعمل بيا الصلاح، عمل بيا في هاي قطعه حرقت، في هاي القطعة هذه يديها صلحوها، زاد في هاي هذه من نهار لحد هو يدي فينا ويجيب. سبحان الله ما عندناش صنايعيه. ما نعرفش تو انت من المرة الاولى اعرف معناها مادامك spécialité في تصليح الغسالة، اعرف شنو ال problème نتاعها بالضبط. انا نحكي عليه هو، راه ما عندناش صنايعين نحكي عليه هو، مانيش نحكي ماشني حطتها في العموم. راه صديقاتي باش لا من ياخذ في خاطر ولا من يقول اسمهان قالت نحكي عليه هو. وتو انت من درا قداش سنة تقرا وما تعرفش تصلح غسالة، ما يجيش فيها برا هات في برا. ونسمع فيه كان يقول ها راني كنصلح نصلحوها على قاعدة، انا ما نمشي كنخلي الغسالة تخدم. تو هو من نهار لحد يدي فينا ويجيب، يدي فينا ويجيب للوقت هذا. محسوب انت ما عرفتي شنو هو ال problème نتاع ال problème نتاع الغسالة بالضبط. في هاي قطعة حرق صلحناها القطعة، زيد حطها ما نعرفش الصلاح اللي صلح القطعة، صلح المرة الأولى وزيد أديناها له وامس صلح. قال en principe ما يركب القطعة كان كي يعرف ال circuit نتاعو معناها فيه نقولوا نحنا فيه masse ولا ما فيش، وهو ركبها مش داري على ال circuit نتاع الغسالة فيها masse ولا ما فيهاش. وقت اللي ركبها تحرقت القطعة وما مشت علينا القطعة هذيك، وزيد عاودنا شرينا قطعة أخرى على شكون؟ على حسابنا. وزيد قالك خرسبوا هذه ثم امطار وحواليا الدبش الصغار مكدس ليا جمعتين ما غسلتش، واسكتوا عليا اسكتوا عليا. وحتى كان مبرمجين باش نعملوا تحضيرات رمضان امطار، متوقعين سبت وحد واثنين امطار، وامطار غزيرة جدا. زيد باش اللي نبشركم به الله اعلم عامة ولا ماشي عامة، والله ماني داري عامة على تونس كاملة ولا مش داري، ما خذيتش المعلومة انها عامة ولا مش عامة. اللي خذيتها اني معناها ثم امطار، ثم امطار اخر اسبوع، ثم هي من نهار الثلاث بالنسبة لنا نحن تمطر، حتى ما تمطرش في الصباح تمطر في العشية، ما تمطرش في العشية تمطر في الليل. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ربي ان شاء الله ينفعنا بالغيث النافع، ينفعنا به ان شاء الله. وما صباح نسمع في الراديو في اذاعة قفص لا اله الا الله محمد رسول الله، قال لك في نابل السدود امتلأت 100%، معناها ما عادش عندنا، مش ما عادش عندنا، هي الامطار ما شاء الله تملأ السدود وتفضل وتفيض. الامطار راهي فيضانات ماشي امطار. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. هنا فيسع راني مش نينا نزرب، راني زربت الفيديو فيسع، مسحت الصاله، مسحت البيوت الاخرين اما ما صورتش معاكم، قلت خليني نصور معاهم الصاله. مسحت الدروج، وصدقوني يا امس كان مسحتها مرتين الدروج، مرة الصباح كما العادة، ومرة من بعد لجا الصلاح كما تعرفوا داخل خارج داخل خارج، والدنيا مطر وطبع ورمله وتراب دخل خرج، حتى راجلي كيفو داخل خارج. شديت من بعد. اديت ولدي في الساعتين وجيت على اساس يقرا. جيت غسلت الماعين، راني غسلت الماعين قبل ما ندي ولدي، شديت فرحتك الكوزينة عاودت فرحت الدروج وعاودت مسحت الكوزينة وعاودت مسحت الدروج. ما نحبش الرمله، ما نحبش القزقيز، ما نحبش التراب، ما نحبش الطباع، الله غالب. هذيك هي انا، هذيك هي اسمها. هنا تشوفوا في حوالي، يعني نوري لكم فيها، نقول لكم شوفوا صابوني قداش مكدس. حتى اليوم مسحبه راه. واسمهان هاني تقضي من بيت النوم لبيت امل وآلاء، لبيت محمد، للصاله، للكوشينه، للفطور. ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش. المهم صديقاتي ما تنسوليش هاك ال j'aime وهاك ال commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد نتاع المرأة الصامدة. راني نحبكم برشا. شوفوا هنا هزيت باش نبدل الماء ونحس الماء اللون نتاعو متبدل، نعاود نمسحو. ثم شكون اللي يقول لك راني كي نمسح معناها تبقى ريحه خايبة. الريحة الخايبة يمكن انت ما تبدليش في الماء، ولا معناها حشيكم صديقاتي، حشيتكم نقولوا نحنا واش يسموا فيها الكشميره اللي تمسح بها، اغسلها بالقدا بالقدا ولا بدلها كل période، بدل الكشميره. انا راني ديما نبدل في الكشميره، عندي زوز اصل كل نهار نمسح بوحيده، وحسيتهم اصل طابو تو تهروا ليهم قداش حابة نبدلها الكشميره. الكشميره ديك خذيتها ب6000، صدقوني ما ناخذش شكل الكشميرات نتاع دينار و1500، على خاطر يداوموا معايا الكشميرات الخضر هذوم، يداويوا ويمسحوا لي parfait وما يخلوليش يتفش كيما الكشميره البيضة. ما شاء الله. شوفوا هناك فاش الدنيا منديه، راهي باتت المطر تصب. شوفوا والله منديه، وخرجت الصابون وخرجت الدبش وما نحكي لكم. عندي بنيتي presque كل اسبوع يغسلوا صبادرياتهم باش يهروهم. شوفوا هنا نوري لكم، طلعت الشميسه شوي ومن بعد سحبت راهي صديقاتي، ما تغركمش الشميسه. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله يا ربي. كنا نتمنوا فيها المطره دي، كنا نحلموا بها بربي، الحق ما كناش نحلموا بها. و direct دخلت للكوجينه راني direct ونفقت، معناها حطيت من بعدك الروتين اليوم، حطيت السكالوب يتسمط، وقليت البطاطا، وحطيت البروكلو يتسمط باش نعمل مرقة بروكلو، وباش نعمل لهم معاهم طاجين. في بالي تجي ماشي ما يحبوهاش وما ياكلوهاش، والله صدقوني يا مرقة البروكلو كان جت بنينه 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 ما نحكي لكمش. يعني نوري لكم راني صمت، ما حبيتش نصمتو في الكركم الحق باش نلوحو في المرقه، لوحتو كان على الاخر على خاطر هو طايب طايب. الحمد لله. ما عادش نحب القهوة، اشتهيت نسكافيه اليوم، مشيت خديت نسكافيه ضربتها وعملت نسكافيه. راني مزاجيه الساعة في القهوة، صدقوني في القهوة مزاجيه. لي قداش نشرب في القهوة نتاع تونس تو ما عادش تعجبني قهوة تاع القهوة. عدت اليوم عملت نسكافيه، قلت برا خليني نعمل نسكافيه اليوم. صديقاتي صبحت جعانة. وقتاش مع حكاية انا لا ربعة 3:30 عملت قهوة انا وبنتي، وجبنا كعبات بسكوي، وجبت كسره سخونة، معناها الطابونه سخونة، راني صورتها لكم تو نهبطها لكم، عملتها بالزبده وكليتها شربتها بالقهوة. من ثم معناها حكاية 3:30 ما عاودتش كليت، صبحت جعانة ما نكذبش عليكم، فطرت حكاية 9. ونا نأجل في فطوري، خلي حتى نكمل نقضي هذه، خلي حتى نكمل نقضي، كي نفيق نقول خلي حتى نسقد حمى ونسقد البنات يمشوا يقروا، خلي حتى نغسل المعونات، خلي حتى نخرج الفروشيات، خلي الفطور، خلي نزيد شوي حتى ليني نفرح. جعت ما نحكي لكم، جعت. جبت الباكيت الصباح سخون يرفرف، عملت صحين زيت زيتونه، والحق حبيت حويجه حارة ما نكذبش عليكم، حطيت الهريسه وكليتها وصدقوني وعديتها بالقهيوه. تصوروا انتم 3:30 كليت، 3:30 من 3:30 الحق ما جعتش في الليل، اما الصباح كي فاتت 8 جعت الحمد لله. والله كليت شوي خبز وهريسه وزيت، خبز باجيت سخون سخون يرفرف. الباجيت كي تبدا سخونة صدقوني كنت تاكل خبزه وما تشعرش بروحك. الحمد لله على كل شيء. قليت هاك البصله والطماطم والفلفل المكوش، ومن بعد زدتهم اللحم، فوحت بشوية طماطم، زينة على نوعين، معناها الفلفل الاحمر مرحي على نوعين، لا اله الا الله محمد رسول الله. عملت شوية كركم، ماذا بيكم اي نوع نتاع مرقه تنقصوا. الطماطم على قدر المستطاع. مرقت لوحتك البطاطا والسناريه، ومن بعد كي طابت لوحت لها البروكل، وهرست سنة ثوم وشوي فيه وهكا هو، رميت لها قرن فلفل اخضر، و direct تعديت للطاجين بما باش نرحي سكالوب. ما عملتوش تختوخ، صمطو في الماء والكركم والزعيفره والكليل وريقه رند، لا اله الا الله محمد رسول الله، ورحيت معكم كما قاعدين تشوفوا ما تشوفوني كيفاش نرحيهم. ورحيتهم عملت 3 طوابع فرماج. اما الفرماج يفرق، انك تعمل طاجين من غير فرماج وتعمل طاجين بالفرماج راهو يفرق. 3 كعبات طوابع Président معناه. وعملت عندي امس وهلامس عملت لهم الملاوي، ياكلوها بالقشطه، انا راهم صغارين الملاوي، فضل هكا طرف قشطه زدتهم عملتهم في الطاجين. انا في العادة راني ما نحب، كنت نحب، اما كي نعمل القشطه يجيني هكا مش شاد روحو، يجيني طري شوي، ما من حق الطراوه ذيك ما نحبهاش. انا الطاجين نحبه متماسك شاد روحو. كي فضلت لي طرفك القشطه حطيتها، قصيت 3 طوابع فرماج، رحيت السكالوب، فوحته بشوي كركم، فوحت بشوي كليل، شوي فلفل اكحل، وعملت 6 عظمات. 6 عظمات يجيني ما شاء الله. اللي تحب تجي طاجينها مرتفع تعمل 7 عظمات. عملت الخميره، انا راني نعمل الخميره، خميره القطو راني نعملها للطاجين. ثم الماء يقول لك انا ما نعملهاش، انا الحق ما يجينيش طاجيني ناجح من غير خميره قطو، ما نكذبش عليكم. جربته، ثم اللي يقول لك مش لازم معناها تعمل خميرة القطو راه يجيك عالي. جربته ما جانيش عالي وما جانيش بنين وما يجيني يابس على الاخر. قلت نقول لكم معلومة مهمة ونسيتها. ما تنسوش هكا ال j'aime وكل commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد نتاع المرأة الصامدة. هنا باش المهم صديقاتي لا اله الا الله محمد رسول الله. ما تنسوليش هاك ال j'aime وكل commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد نتاع المرأة الصامدة. نحبكم برشا. اليوم وصيت راجلي، وصيته على شوي فلفل اخضر وشوية طماطم، حابة نعمل شوي، حتى كون ما عملتش اليوم غدوه نعمل شوي سليطه مشوية ونعمل شوي كمونيه. والله هب على نفسي الكمونيه على الاخر، لما حاله قعدت لي المرق، اما قلت يتغدوها المرق وفي الليل نعمل شوي كمونيه وشوي سلطة خضراء. رغم انه ولدي ال période هذه يعدي اليوم يعدي تقييم فرنسي، وغدوه تقييم قواعد لغة، ومن بعد غدوه تقييم انتاج كتابي، معناها تقييم كل والشفوي كله عداه، مازال كان التواصل معناها سوى عربية سوى فرنسي مازال له. ومعلمة العربية والفرنسية قالت باش نعمل قبل العطلة، على خاطر من بعد العطلة حسب رايي هي ما قالتلناش، المهم قالت لنا التواصل قبل العطلة حسب رايي يزربهم رمضان من بعد العطلة، هذاك علاش عدوا لهم الشفاهي الكل قبل العطلة. presque مازال تقييم الحساب. هو اليوم ولدي يعمل تقييم لا اله الا الله محمد رسول الله، يعمل تقييم فرنسية، غدوه يعمل تقييم قواعد لغة، بعد غدوه تقييم انتاج كتابي. التواصل الشفوي عربية ظهر لي نهار السبت، اما يلزمها معناها والله ماني داري، عنده شوي حفيظة. هاني البارح حاولت ورقدت، جا تعب. تصوروا انتم يقرا من 8 ل 12 وزيد يقرا من 2 ل 5، لما حاله من 2 ل 3 ما قراش. اما يتعب جا رجعنا شوي فرنسي هكا، هو هز النوم، كي هز النوم حبيتش نفيقو، عنده حفيظ، عنده جي 13 سطر باش يحفظهم، ومازال ها مازال. هاني لا محالة خايفة على الاخر. المهم صديقاتي نكمل نفرح ونغسل معوناتي. صدقوني مسحبه الدنيا، ناوية على مطرق، ما نكذبش عليكم، هاني ناوية على مطرق. جرست امس كما ما صورتش معاكم، كان دريت اليوم عندي programme، راني امس صورت معاكم، شعلت الكانون امس كي روحت بولدي راه في 5، شعلت الكانون وعملت طرف بخور. حطيت ولدي بطبيعة الحال يتعشى، يلزمو كي يروح من المدرسة يغسل هاك اليديات وهاك الرجيلات وياكل، يلزمو يتعشى. ومن بعدنا سيدي قعدنا نحفظو، قعد حكاية الست. صديقاتي ما تنسونيش في ال j'aime وال commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نحب max j'aime، ثم برشا متتبعين ومتتبعات قالوا لي تستاهل 1000، 100,000 مرة. صدقوني. ثم متتبعة قالت لي معناها نحن نستفاد ويلزمنا نوصلوك لل1000. وصلوني لل1000، هيا تراه كونوا قدها ووصلوني لل1000. إلي نحط تليفوني في ال charge على خاطر طاح charge. سامحوني على تنهيده ولا تنفيسه ولا كحه ولا قالت. هذا يلزمو سكوتش ولا باش نقعد ما غير واحد، ما غير chargeur. هنا تي قاعدة نفوح في التختوخ متاع الطاجين، ما عملتش تختوخ في الفارس متاع الطاجين، هذيك البطاطا السكالوب عملتها كيما تشوفوا فيه، عملت خميرة قط، والحق راني نعمل هذا الكل. نقصت العظام ومنقصه البطاطا، هذاك علاش ما هو ما جانيش منفوخ، اما مقبول بنين الحمد لله يا ربي، الحمد لله رب العالمين. هذاك فطيري لنهير اليوم. الحمد لله، رغم اني الامطار تجبده وكل يوم يقصوا علينا الماء، في بالكم ولا ما في بالكمش بالمعلومه دي؟ نتصور في بالكم فيه، نتصور في بالكم بها. كل يوم يقصوا علينا الماء. هنا المعدنوس عملت الكل، ما نشوف فيه كرافس ولا معدنوس، على خاطر نحطه في ال congélateur ما عادش نفرز لا كرافس لا معدنوس. راني قاعدة نحل فيها الحق رسة البنات. قصيت ال résistance، نحس الدار بردت. سي مرقتي نصابتها، هذيك مريقتي فضل ونعمة من عند ربي. نعمل فيها الجزر، نهار ولدي يحب الجزر، ولدي يحب الجزر وبناتي يحبوا البطاطا، وهاني نعمل في الأذواق الكل. هنا تي سيد تختو خلطو، باش نعمل 3 طوابع فرماج و6 عظمات، هكا ظهر لي هكا كان ثبتني ربي. شوفوا الفرماج هذا يجي بنين، راهو في الطاجين، نحبونا في الطاجين يجي بنين ويجي عنده فيه مطعم غير عادي. صدقوني هاني تو كي نطيب الطاجين في الفطار ياكلوه ويبدو يلوجوا عليه، ها ياكلوه. الحق انا يتغدوا بيه ويتعشوا بيه. تو كيما الطاجين خلوا المرقه كلا منها كان محمد ولدي وكليت منها انا بنين، وكلوا معناها عاكلوا الخبز بالطاجين وبشوي زيت وهريسه. الحق كل وحده حطيت لها زوز مرسوات طاجين في صحينها، كلوه بالخبز. الحق ولدي كلا المرقه، ولدي مش من محبي الطاجين، حتى كي عطيته سكشه ما كملهاش، وفي الليل عطيته ال morceau نتاعو نتاع العشاء ما حبش، حب المرقه. البنات ياكلوه، وحتى باباهم يحبوا. وفي رمضان كي نطيبو يقعد اللي صدقني كان يقعد اللي ما نطيبو هكا. مرة كي نطيب كسكسي هكا نتاع راس ليلة 27 نحب نعمل معاه طاجين. شوفوا هنا طرف القشطة اللي قعدت اللي من الصباح فطورهم ما ياكلوش، والحق الا غالب الا غالب. وفي الفطار هم ياكم تشوفوا فيه يبدو ماما قعدش ماما قعدش. كهو نغسل لك العظمات بطبيعة الحال ونفقرهم في الطاجين. وهذاك هو روتيني لنهير اليوم صديقاتي. ما تنسوش هاك ال j'aime وهاك ال commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد متاع المرأة الصامدة. الحمد لله والشكر لله، اللهم حمدا كثيرا، الحمد لله. مازالوا 3 دقائق من عمر الفيديو. هكا هو تو ثم اللي يخلط البيض في الصحن à part ومن بعد يصبوا صبان. لا الحق تعرفوا شتا مش تلقى، مستحيل باش تلقى نار، حتى كانوا الصيف هاني نولي نفقر العظمة في صحن وحده وما نلقاش الحق، قليل 1% باش نلقى كعيب عظام حشيكم فاسدة صديقاتي. وشتا مستحيل باش تلقى كعيب عظام فاسدة. هذاك علاش direct نفقر العظمة في التختوخ متاع الطاجين. هنا حسيته ناقص شوي، زدتو كعبه ظهر لي، حسيته ناقص مشو جاري برشا، وزيد مناقص بطاطا معناها مقبول، ما جانيش كيما العادة منفوخ ما شاء الله. الحق الحمد لله في المتناول جاء. زدت عملت 6 7 معناها عظمات. هذاك هو فيديونا نهاير اليوم صديقاتي. ما تنسوش هيك ال j'aime ال commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. واللي وصل للدقيقه 21 وانا نخلط في الطاجين ويقول لي راني وصلت يا اسمهان، هكا هنا في الدقيقة 21 تخلط في الطاجين باش نعرفكم كلكم تتبعوا في الفيديو للاخر، ولا على خاطر يلزمني متابعه كاملة للفيديو صديقاتي. البيريكس نتاعي هذه اللي ندهنها لا بزيت ولا بزبده، والله لا تشد لي لا كاطو ولا طاجين، ما تشدليش. عندي كعبه كي البيريكس كيف هذه بالضبط كبيرة، عمناول كي جوني دار اختي في رمضان الحق جبدتها عملت فيها الطاجين ما شاء الله برشا، وقتها 12 عبد 12 شخص. الحق ما تلهيتش صورت خاطر تعرف عندك ضياف وعندك برشا ماكله ويلزمك يبدا وعندك قضية وعندك تبدا من الصباح الطيب. وما نحكي لكمش رغم اني دخلت معايا اختي من بعد العصر الكوجينه قضت معايا، اما الحمد لله وصلنا الحمد لله. وقتها نذكر طيبت، ها هي الشكل النهائي للطاجين، ها هي مرقه صوص المرقه متاعي طابت ما شاء الله ما شاء الله على مرقه البطاطا وبروكلو. ثم اللي يحط البروكلو ما يحطش فيها البطاطا. انا الحق بما اني بنياتي يحبوا البطاط حطيت لهم، ولدي يحب الجزر حطيت له، وانا نحب البروكلو حطيت البروكلو، كل واحد حطيت له الذوق نتاعو. صديقاتي الى اللقاء وفي امان الله، وربي يعزكم ان شاء الله. وربي شوفوا ما جانيش عالي كما العادة الطاجين، لا محالة الحمد لله الحمد لله جابنيني يهبل يهبل يهبل. ناكلو كان في الفطارنا الطاجين، راني في رمضان ما ناكلوش وما ياكلوش وما يستعرفوش به، نطيبو يقعد ب3 ب4 ايام ندخل ونخرج للفريجدير. وسنا باش يجينا في الدنيا باردة رمضان، ربي يقدر الخير يا سيدي. في امان الله، وان شاء الله الفيديو الجاي. وما تنسوش هاك ال j'aime وال commentaire وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد نتاع المرأة الصامدة. الى اللقاء صديقاتي، الى اللقاء الى اللقاء الى اللقاء الى اللقاء الى اللقاء.